أهلا وسهلا بكم سيداتي وسادتي في موعد خاص نستضيف فيه السيد الوزير الأول عبد المالك سلال اللي راح نتحدثوا معاه في كثير من الأمور السياسية والمتعلقة بالبلاد. أهلا وسهلا بكم سيدي الوزير. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال تفضل يعني. لا تفضل أنت سيدي. لا والله العظيم غير تفضل أنت، حلفت لك. وش راهي الأحوال سيدي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعني تحية يعني خاص سبيسيال لفخامة رئيس الجمهورية، وأيضا يعني تحية كبيرة لكل الفقاقير أينما وجدوا وأينما يعني حلوا وارتحلوا شغل تخلص في زوج لو مؤخرا كان نقاش كبير حول الدستور الجديد في قبة البرلمان. البرلمان سبحان الله بك الله غير سامع بهذا الاسم بصح والله ما شفيت وين. البرلمان سيدي طليبه بهاء الدين سبيسيفيك. تا ولد خليفه قول لي البرلمان يا اخي دوك اللي يرفدوا يديهم هذوك. انا كي قلت لي القبه شغل تلفت لي شويه باسكو جاي في الطريق تاع ساحه الشهداء. على كل حال لو كان قلت لي الاف 2 نفهمك ديريكت. كيف اف 2 سيدي؟ بون على كل حال هذه نكته شد روحك، انا قلت لك بالضحك كيما على بالك. على كل حال انا انسان نحب الفكاهه، يعني البرلمان نعيط له اف 2 باسكو يا اخي يقال البرلمان بغرفتيه، تسمى زعما كلي فيه زوج لي شومبر كلي دار اف 2. سيدي ما تقييمكم للبرلمان؟ دوك نفهمك. على كل حال في البرلمان هذه حاجه سهله، شغل احنا ما نقدروش نهضروا مع الشعب كامل، راك شايف كيفاه 400 مليون جزائري ما تقدرش تهضر معاهم كامل. دونك حنا جاتنا ليدي قلنا نديروا 400 واحد يعني يمثلوا الشعب الجزائري ونهضروا معاهم ديريكت في بلاصه الشعب. هذه موجوده في كل العالم هكذا سبحان الله مشات باش تشوف باللي يعني الجناس يكوبيو علينا. وعلى كل حال البرلمان هذوما الحمد لله يعني ناس ملاح بزاف، وجامي يعني كما نقولوا هكذا رفزوا لنا حاجه، شاك فوا كل ما نسحقوا حاجه يفوطيو لنا بنعم والحمد لله. لكن هل راه يقوم بدوره في الدفاع عن الشعب؟ يدافعوا اول حاجه يدافعوا راهم يدافعوا بيان. وشنو اسكو على الشعب هذه ما على باليش. على كل حال وشنو كما نقولوا هذوك لا دافعوا على روحهم رانفور ديجا. موضوع اخر سيدي التقشف. حبس يا حبيبي حبس، عباك انتم الاعلاميين صورتوا لنا التقشف هذا شغل حاجه عظيمه ويا في الصح ما كان والو. كيفاش سيدي؟ الله غالب طاح البترول تزيرت الحاله. باش نفهمك على كل حال دوك نضرب لك مثال انا بواحد الحكايه على كل حال تاع الغراب والنعجه. لما الغراب جاي يخطر على النعجه هكذايا خزر فيها من فوقها وقال لها واش كاش ما كاين؟ هي خزرت فيه وقالت له ما فيهاش. راك فاهم؟ لم افهم سيدي. سهله اون بتيت ديمونستراسيون باش تفهم. هذه لك تشوف فيها وشنو سنتوره استقبالي ثقارناش تفاكوس هكذا. هذه شحال من تقبل لي فيها 4. انت واش دير؟ انت هي تجيب مسمار هكذا، تجيب مسمار تزيد لها لهنا زوج تقابي في 2016 هكذا، و 2017 ان شاء الله تزيد لها 3 تقابي واحد اخرين تزير وسي بون. هذا هو التقشف. وكما يقول المثل على كل حال تقشف مكسب مات مجاه البابور ليله المولود. يا هذا هو مفهوم التقشف يا حبيبي. سي بون فهمت. اعتقد بان الامر واضح الان. سيدي بالنسبة للدستور هل تعتقد أن به حلول لمشاكل الناس؟ طبعا يا أخي. القانون المؤرخ ب 12 شباط الأول كتبنا فيه في المادة 70 الطلاق حاجة ماشي مليحة. هكذا باش الواحد كي يكون راح يتضارب مع مرته مثلا هكذا ويكون مقلق غير يجبد الدستور الجديد ولا يقرا في المادة 70 الطلاق حاجة ماشي مليحة، يعاود يتكالما ويعاود يولي المدام وما يصرى والو ان شاء الله ويعيشوا في سعاده وهناء. وبالنسبه لفئه الشباب العاطل عن العمل اللاصق، نصحها لك انا، يقال الشباب اللاصق من العمل. يعني والله الشباب الجزائري غير مهتم بمثل هذه الامور، مشكله التقشف ومشكله البترول. الشباب الجزائري ما راهوش سامع. مشكله الشباب الجزائري ليست في مناصب الشغل بل في مناصب الحب. كيفاش هذه؟ الحب هو أكبر مشكلة للشباب الجزائري المريول. كيف يمكن للشاب الجزائري أن يكون أنتيك والفتيات أصبحن ماترياليست؟ كيف يمكن للشاب الجزائري أن يكون أنتيك والفتاة التي يحبها تبدله بمول الإيفوك ومول المرسيدس؟ من أين يأتي الأنتيك للشاب الجزائري والفتاة التي يحبها عندها وشنو؟
لي موسطاش يا حبيبي، غير كيما جات لعندي طفله نقصر معاها هكذايا، بديت نحكي لها انا على مشاكل حزب الارندي التجمع الوطني الديمقراطي، ولا مشاكل الدستور الجديد. انا عن بالي راني نهضر مع السي احمد ويحيى، سبحان الله هذا مشكل عصيو. تقصد مشكل عويص؟ عصيو، هذه عصيو اكثر من عويص يا محينك. فماذا يفعل الشباب الجزائري؟ يكونيكتيو في الفيسبوك ويديروا سبوتد مع فيفي المريوله، ويبعثون بوك لسعاد الأنوشة المريولة، وهذا مما يدفع أيضا للعنوسة عند الفتيات. فتجد الفتاة مسكينة حياتها كامل وهي تستنى في فارس الأحلام، وفي آخر المطاف تتزوج ببغل أو حمار تاع الأحلام. هذا هو مشكل الشباب، لا علاقة للتقشف أو البترول بمشاكل الأمة. بما أننا تكلمنا عن الفيسبوك، سيدي أنت كل ما تغلط حاجة تلقاها انتشرت مباشرة في الفيسبوك. يا وهديك بكري دوكا قبل ما نغلط نلقاها في الفيسبوك يا خويا، هذا دوكا عصر السرعة. بالمناسبة عندي تنهي بسيط برك، يعني هذوك لي باج ولي كونت اللي مفتوحين في الفيسبوك باسمي هذوك كامل انا خاطيني. انا باش ما يعقلونيش يا حبيبي درت فو بروفي، درتها طفلة سميتها على كل حال ميكا توا ايموا لوف، وهو على كل حال فوتو دي بروفي درتها قط روجي، وفي هذيك فوتو دو كوفرتور درت شغل قلوب طايرين. على كل حال انا شغل درته باش ما يعقلونيش كامل، بصح سبحان الله هكذاك ويعقلوني، يبعثوا لي لي ميساج فيه ويقولوا لي ايه يعني في لي ميساج جو تام، ويعني اشياء من هذا القبيل يعني اتحفظ عن ذكرها. على كل حال صافي شنو صافي بليزير. معروف عنك سيدي على كل حال حس الفكاهة، ولكن النكت هذه سببت لك الكثير من المشاكل. ايه فعلا صرات لي والله غير شحال من مره. على كل حال دي فوا ندير هكذا نكته بنيتي هكذايا، بصح الناس يعني توسوست ولقيت يعني حتى لقيت مظاهرات والدعوه مقلبه وانا لا خبر. يا اخي الناس هذو ما فهمتهمش انايا. تكون سيريو يقولوا لك زواخ وظابط وجهه، تطلق روحك شويه يقولوا عليك جايح ويطلعوا لك فوق راسك، تكون في الوسط يقولوا لك يلعبها سيريو بصح هو ما كان والو. كاش ما فهمت، انا ما فهمت والو فيهم هذو. ممكن نكته هكذا على المباشر؟ شد روحك، انا حنا قلت لك بالضحك. قال لك خطره واحد فرطاس دخل باش يدوش، زلق على راسه وصرالو، زاد زلق اصبي هو فرطاس ازم بعد قاعد غير يزلق، خطر على راسه وخطر على رجليه. اي مش حنضحك يا يما. سيدي بالنسبة اسمح لي، بالنسبة للإنجازات، على كل حال الانجازات والله غير يعني جونا بزاف يعني. اسمح لي الحكايه بك تاع الفرطاس هذاك. قلت لك يعني جونا بزاف عرقولات يعني اللي عرقلت المشاريع تاعنا. نعطيك واحد بار اكزومبل، في ايام الحمله الانتخابيه سنه 1914. سنه 2014. ايه 2014. وانا واش قلت لك من سنه 1914 والناس يهضروا، ولكن الاخ الصديق رئيس الجمهوريه انسان سجيع جدا، وكما يقول المثل على كل حال رب اخ لك لم تلده لك اختك. بفضل من الله الحمد لله ربي وفقنا وقدرنا نديروا انجاز كبير اللي هو بطاقه التعريف الالكترونيه. ويعني هذا يعني بزاف من الناس استهزاوا بها، ولكن سوف ترون النتائج بضعه بعد سنوات، يعني ابري كالكو زاني ان شاء الله. ان شاء الله. والجزائر البيضاء يعني راهم خلوها لنا امانه، ان شاء الله نتهلاو فيها ما نغبنوهاش، لان الجزائر هي البيضه مون امور. وانا من هذا المكان نوعدكم ونطمئنكم باننا لن نحلب فرانسوا هولوند ولن نحلب اوباما، نحن لا نحلب اي احد. بما انك تكلمت عن الرؤساء، ما هو تقييمك للسياسه الخارجيه؟ ما كاين لا خارجيه لا يديك لا يجيبك، خلينا رحم بابك. هما مقسمين العالم على حسابهم، زعما برا يعني في الدول الخارجيه مدايريننا باللي حنايا العالم الثالث، وهما يعني الدول المتقدمه وما على باليش. قال لك الالمان خير منا، فاش خير منا يرحم بابك؟ كوب دي موند الاخرانيه ماشي قريب معطيناهم طريحه؟ صح كاينه منها هذه. انا رحت للالمان وشفت بعيني ما كان والو خير منا يا حبيبي. عندهم حاجه واحده خير منا سيفري، الحق الزواق. هما يزوقوا مليح صبيغه الحق كي يصبغوها بيان هكذا تولي تبان شابه، هذا ما كان. لذلك حنا قررنا باش نجيبوا صباغين من عندهم ونعاودوا نزوقوا لالجيري. عامين قيس الخدمه، و4 سنين ولا 5 سنين قيس ما تنشف الصبيغه، راك على بالك.
بالك كلش يطول هنا في الجزائر، وبإذن الله سترون وجها مغايرا وآخرا للجزائر. ما هي رسالتك سيدي لكل اللي راهم يشوفوا فينا؟ أنا نقول للشعب لازم يصبروا وما يتقلقوش، راه كاين العط والحمد لله، والسراقين راه نعقبهم. كاين متابعة قضائية في حق السراقين؟ لا، احنا رانا نوكلوا عليهم ربي، والشعب تاني لازم يوكل عليه ربي، ولازم يعاونونا ان شاء الله بالدعاء، دائما الدعاء ان شاء الله يا ربي يطلع البترول. امين. الكلمة الأخيرة لك سيدي. يا خويا بارك الله فيكم. وبالنسبة للمشاريع ان شاء الله راح تكون عملاقة، ويعني بالنسبه للفيديو ان شاء الله فيسبوك هذا العام راح يكونوا بزاف، لما لا ان شاء الله العام الجاي نديروا فيها يعني برنامج مباشره بعد المغرب في رمضان. ممكن تقولنا العنوان تاعو؟ غير الضحك. شكرا لك سيدي الوزير. أشكركم أعزائي المشاهدين على حسن المتابعة. كان فعلا حوارا شيق مع سيادة الوزير، قمة التواضع لاحظناها منه. أضرب لكم موعدا في عدد خويا أحمد مع ضيوف آخرين. دمتم في رعاية يحيى خويا أحمد ويحيى في الغيبية. دمتم في رعاية الله وحفظه. نشية نتلاقاو إن شاء الله في المرادية. نلقاكم في عدد في تلفزيون مع ضيوف آخرين إن شاء الله. 1 2 3 فيفا لا أتمنى لكم أمسية سعيدة وصحة فطور. كش واحد ضربك أنا نقصر معاك. اي ما تنساوش طابوني وفلاشين يوتيوب، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. ايه كاين لي فيديو قوة راهم جايين، غير ابونيو. واش راك تستنى؟ يا كليك يا كليك يا كليك هنا.